نحن التطوع والتطوع دربنا، للخير تأخذنا له الأشواق. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله. أهلا وسهلا بكم في المحاضرة 15 من سلسلة محاضرات Android Applications Development Training. أثابكم الله. إن شاء الله يا رب تكونوا بخير وصحة وسلامة. بعتذر جماعة عن المحاضرة اللي عدت، صار في مشكلة، فبعتذر منكم من جديد. ما قدرت المحاضرة اللي عدت فيها، وما قدر الدعم الفني يوصل لكم المعلومة إنه ما في محاضرة. فإن شاء الله اليوم نستكمل محاضراتنا، وإن شاء الله يكون عندكم أسئلة واقتراحات وأفكار بخصوص ال training. إن شاء الله تكونوا تدربتوا على ال development. إذا عندكم أي أسئلة، أي استفسارات بخصوص المحاضرات اللي عدت، شباب صبايا الكل معي؟ تفضل miss شروق. miss شروق تفضل، تفضل بسؤال. هلا بدي أورجيك إياها كمان مرة وتابعي معنا. هنعمل share، share شغال. okay. هلا بنروح على ال DDMS، نختار هنا ال emulator اللي احنا بدنا نشوف الاشياء اللي نازله منه. اذا كان عندنا اكثر من emulator فبيكونوا هون تحت بعض. فهذا ال emulator اللي احنا شغالين عليه حاليا. اذا ملاحظين هون، ما بعرف اذا عندك، اذا ما عندك SD card، حسب ال application. هلا اذا انت كمان عملت انه ال application ينزل على ال SD card، بدك تروح على ال SD card، بس هون على ال data اذا ملاحظة هون او ملاحظين هون يا جماعة، ال data في كمان folder اسمه data. في داخل هذا ال folder بيكون عندنا مجموعة ال packages. نشوف إذا فيها ال SD card شيء، لا ما فيها ال SD card شيء. لما انتي أشوف SD card ما فيش عليه. هلا انت ايش مشكلتك؟ بإمكانك تبعتي لي من خلال ال email snapshot بال application، بالإشي اللي بيصير، وبنحدد إن شاء الله سوا إيش المشكلة. أي سؤال آخر بخصوص المحاضرات اللي عدوا كليتهم؟ يعني صرنا معطيين حوالي 14 محاضرة. إذا عندكم أي سؤال في المحاضرات اللي عدت بخصوص ال database، جربت تعملوا شيء ال database؟ مين جرب يعمل إشي بخصوص ال database، أي شيء على ال database؟ أهلا وسهلا رحاب. يا جماعة مين عمل إشي على ال database؟ للأسف miss رحاب، لأنه بدك تتابعي كل المحاضرات السابقة. شروق زبط معك ال database وعملت عليها update، insert، delete؟ بس بدي اعمل stop لل share ثواني. طيب جماعة خلينا نمر مرة سريعة على ال database. حكينا المحاضرة اللي عدت نحكي عن ال cursor، كيف نستخدم ال cursor في نستخدمه ك adapter لل list، كيف نعرض هاي ال data على هاي ال list. فخليكم معي، راح نعطي كمان اليوم شوي معكم، نعطيكم شوية وقت تعملوا training على ال database، او نعطيكم هيك example تعملوا فيه database. وبتمنى الكل يتابع معي. هلا ركزوا معي منيح في ال database، في اللي راح اشرحه وفي اللي راح اذكركم فيه، علشان تكونوا جديين في ال exam، في ال exam اللي راح تعملوه. كل ما خلينا نعمل run ال application، شوف ايش اللي كان طلع معنا بالمحاضرة اللي عدت. ملاحظين كنا هون نعمل insert، نعمل view لل data، نفس ال data اللي كانت معنا المحاضرة اللي عدت. كنا قادرين نعمل delete بس ما تعاملنا معه. عملنا class، هاي ال class واللي هي ال main activity. عاملين database adapter object، عندنا عاملين edit لل username وال email، وعاملين ال button ل insert update. هو هذا ال button مرة بصير insert إذا كانت هذه الحقول فاضية، وبيكون update إذا كانت الحقول مش فاضية، إذا إحنا رحنا اخترناها من ال list. هلا نروح نشوف ايش ال database adapter ايش فيها. database adapter فيها inner class، هاي ال class اسمها database helper، extends لل class اللي اسمها SQLite Open Helper. بداخل هاي ال class في two methods، one of them on create والثاني on upgrade. هلا on create بيتنادى هذا ال method بعد ما يتنادى ال constructor. فإذا كان ال database already created، هذا ال method ما راح يعمل اشي. بس إذا كان is not created، sorry، لما أنا بنادي ال constructor بيعمل create لل database file، بينفذ database tables، بيعمل creation لل database tables. ال on upgrade اذا انا زدت ال version بتاعت ال database، فبيتنادى هذا ال method او يتطبق الاشياء اللي بتكون بداخله. عندنا هذا method لل open عشان يفتح ال database، فحكينا من خلال ال database helper بننادي اما get writable database، واللي هي هاي بيرجع لنا object من database انا بقدر اعمل عليها insert، update، delete. اذا بدي بس اعمل select statements بننادي ال get readable database. عندنا هون ال close، واللي هي بتعمل close لل database. ال insert حكينا علشان انا اعمل insert ل data بال format اللي انا بدي اياه، بما انه ال database ال SQLite ما فيها الا 3 data types اللي هم ولا بلاش احكيهم بالاول، خليني اسمع منكم ايش ال database data types تاعت ال SQLite اللي بتاعت ال Android. اه شباب، هاي لا، هاي لا، شروق صح، text و integer بس real لا. data types تاعت ال SQLite database تاعت ال Android. Yes، blob، blob مش blog يا نجاة. P من book، L O B. Okay، حكينا ال text بتاخذ اي شيء، ال integer للارقام، وال blob لل bytes، اي bytes بتقدر تخزنه هناك. انا ما حكيت real، sorry، انا حكيت في 3 data types just blob، text و integer. Okay، blob مش هيك، blob yes مثل ما كتبتها نجلة. So let's continue. هلا بما انه ما في عنا real ولا في عنا boolean ولا في عنا date time ولا في عنا كل هاي ال data types، ما في عنا غير 3، فانا مضطر اعمل insert بطريقة معينة بحيث انه اعمل insert بهاي القيم، لما انا استرجعها بالقيم اللي انا عملت لها insert. مثلا انه انا بدي ادخل boolean، هذا ال boolean بدي استخدمه as 01 في ال integer، فانا ببعث boolean sorry في ال text. فانا لما ببعث boolean بعمل insert هذا ال boolean في ال field اللي بيكون ال data type تاعته text، بدي استرجعه ك boolean، استرجعه ك boolean الا اذا انا كنت عامل له insert as boolean. فاجت ال content values هاي class اجت لتساعدنا في هاي ال data types اللي مش SQLite database في ال Android. فإذا ملاحظين فيها method اسمه put. put هذا ال method بياخد key واللي هو ال field name، وال value اللي هو ال value اللي بدك تدخلها. فعندنا ال value اما بتكون boolean، byte، و byte array، double، float، integer، long، short، string. طب هيك انا بس لما بدي استرجع بسترجعهم بالطريقة اللي انا عملتها ادخلتهم فيها. فعندنا بالاخر هون put null، ومندخل null داخل ال field اللي احنا بدنا اياه يكون null. بننفذ جملة ال insert من خلال ال class object من ال class اللي اسمها data SQLite database. نروح على هذا ال object من وين جاي، لو ضغطنا عليه control مع click بنلاحظ انه هذا ال object جاي من SQLite database. لحد هون في حد عنده سؤال؟ No question. Okay, let's continue. هلا حكينا خلينا من ال cursor، ال cursor بنشرحه بعد ال example. نفس الشيء ال update، بس بنستخدم بداخلها هاي ال where statement وال statement حكينا من خلال ال cursors. ال delete كمان بده يكون بداخلها where statement. نرجع لل main. هلا أنا لما بضغط على insert، إذا كان ال status إنه insertion بيدخل هون insert update dot insert، واللي هو هذا ال button بتغير ال text تاعته ل insert. Name edit name dot get text dot to string، بده ياخذ القيم من ال name وال email. ال adapter adapter لهون بفتح ال database. هون هذا حكينا انه لما انا بعمل insert على ال بعمل insert في ال database بيرجع لي ال row ID اللي انا عملت له insert. وهون بسكر ال database. هون بعطي alert انه عملية data عملية ال insert تمت بنجاح او بفشل من خلال ال row ID اللي بيرجع لنا. خلينا ناخذ مثال ونشوف ايش ممكن تعمله. بدنا نعمل form. هاي ال form فيها خلينا بس نكبرها شوي. سمي هاي request items form. Item name item category الكل يعمل معي يا جماعة. ايش ممكن يكون شيء؟ انا مثلا انا بالسوبر ماركت، انا صاحب سوبر ماركت بدي اطلب لاشياء معينة. عندنا اسم العنصر والمجموعة اللي منه العنصر. ممكن نحكي مثلا الرف، roof name، sorry، خلينا نكتب ال price مثل ما حكوا، وال quantity. هلا نجلة بينفعش يكتبوا اثنين في نفس الوقت. Quantity عندنا ايش كمان؟ بكفي هيك. هلا بدي استخدم طريقة أخرى لل insert لل buttons، sorry، هذا ما زبط. ما في paste shape. okay تمام. مع انه الموضوع مع علاقة بال items، خلي ال buttons تكون circular، او هي هاي oval مش circular. عندنا هون insert، عندنا view list، عندنا clear. يلا يا جماعة اعملوا هذا هاي ال form. قديش بدكم وقت لتعملوا هذا ال form؟ بس تعملوا هذا ال form، بس سكتش. ناخذ 5 دقايق نعمل هذا ال form. نجلة هون، نجلة معنا. نقدر هدول نخليهم نفس ال width. نجلة هون، نجلة معنا. نقدر هدول نعمل لهم نفس ال width. لا بشكل يدوي خلاص، خلي نتركهم زي هيك زي ما هم. يلا شباب هلا الساعة 9:41، على 9:46 لازم تكونوا جاهزين. لا يا جماعة الصوت ما فصل، بس أنا عم بنتظر فيكم تكونوا مجهزين هاي ال form. أهلا وسهلا مستر أحمد. يلا يا جماعة ضل معنا دقيقة. مستر أحمد number 2 أهلا وسهلا فيك. بدأت المحاضرة من 45 دقيقة. تسجل ان شاء الله. يلا يا جماعة خلصنا، الكل جاهز؟ شباب صبايا جاهزين؟ نجلة جاهزة، نجاة، شروق، إياد، خالد، باقي الشباب جاهزين؟ طيب يا جماعة هلا بدنا نعمل database سموها مثلا، ايش بدكم تسموها؟ ايش تقترحوا؟ ايش تقترحوا اسم ال database؟ ال database okay product او shop. خلينا نحكي عن shop، استخدم shop، نعمل data اسمها shop، نعمل فيها file اسمه نعمل database table نسميه requested items او request items، يعني ال items اللي احنا بدنا نطلبهم لهذا السوبر ماركت. وبدنا ال item name، item sorry item ID، item name، item category، وال row name او ال row ID، ال quantity. خلينا نستخدم بدل ال row، نستخدم شيء بدل ال row. ايش هو ممكن يكون؟ نستخدم قيمة بدل ال row. لا هلا احنا بدنا نطلب، بدنا نطلب item، فاحنا مش احنا اللي بنحط ال price، ال price بيحطوه الناس اللي بدهم يزودونا فيه. فهلا ممكن نحكي ال ID تاعه، او sorry ال ID ما هو already بده يتاخذ ال ID. خلينا نحكي ال provider، ال provider حلو هيك. عندنا ال item name وال item category، ال provider، ال quantity، 4 fields. لما انا بدي ادخلهم تعمل insert، insert بدي تعمل insert على ال database. حلو. هلا بدي افتح لكم علشان علشان التسجيل ما يحكي لي او ما تسألوا عن الصوت، انا راح اعمل mute للصوت. هلا بدي افتح لكم ال table، sorry ال class اللي انا عملته، وتحاولوا تطلعوا عليها كيف معمولة وتعملوا مثلها. حلو؟ اتفقنا يا جماعة؟ نعطيكم لل10 بتوقيت القدس، لل9 بتوقيت القاهرة. أهلا وسهلا مس جميلة. عفوا، نعطيكم يعني حوالي 9 دقائق بتكونوا مجهزين ال table وال database، وبعديها بنطلع break 10 دقائق للصلاة، بعديها بنرجع بنكمل وبنحكي عن ال procedure عشان تعرضوا ال view list، sorry مش ال procedure، اللي هو ال cursor، sorry. هاي الصفحة فيها database adapter. خلينا نشوف إذا بينفع. علشان ما بدي أصغر حجم الخط هون بدي أنقلها بملف Word، أصغر حجم ال text فيها علشان تكون مبينة كليتها لإلكم. Microsoft Word document زي ما هي. للأسف مطول. كمان مرة نجرب. ما راح تزبط. نلعب ب size ال paragraph after 0 0 sorry single line. okay منيح الخط يا جماعة، خط ال Word document ولا مش واضح؟ يعني نكبر شوي. ممكن يكون هيك مناسب. منيح هيك نجلة؟ هلا بإمكانك تنزلي فيها أو ترفعيها تكون واضحة للطلاب. بس شكلها مش كلها مبينة. okay، بالنسبة لل share هاي stop. واضحة كلها نجلة؟ أنا عندي مش واضحة كلها. نجلة معي؟ okay طيب، لو عملنا الأشياء اللي مش واضحة اللي هي من عندنا insert this، sorry، ما في control Z. نضيف كمان slide ونضيف فيها text box، نضيف بداخله insert. هاي ال update. هيك كل شيء صار جاهز، موجود هون في أكثر من slide. و تقدروا تطلعوا عليه. طيب يا جماعة، من هلا خلينا نعد بال10 دقايق عشان أخذنا وقت وإحنا ننسخ بهاي ال class. هلا راح اسكر المايك، اعطيكم 10 دقايق للشغل و10 دقايق للصلاة، يعني نرجع، او حتى بدهاش 10 دقايق، نرجع على 10:05 بنكون مجهزين التنتين المصلين وعاملين ال database. هلا بدي اسكر المايك. السلام عليكم. السلام عليكم، سامعيني؟ وين وصلتوا؟ خلصتوا؟ خلصتوا ال database server؟ نجاة ايش مال ال database server؟ شروق خلصتي؟ ال class تاع ال database وعملت insert؟ طب good. نجاة ايش مشكلتك؟ okay بس انه ايش يعني لحد وين وصلت؟ وصلتي؟ كم واحد انه داخلين guest يا جماعة؟ نحكي عن ال cursor وإيش فوائده. طيب بما انكم عملتوا insert على ال database، عملتوا insert لل data، هلا صار بدكم تضغطوا على ال view علشان يعمل view لل data. فعندنا خلينا نعمل share افضل ملونة. ال share شغال. ال share شغال يا جماعة. okay. هلا ال cursor يا جماعة هو مؤشر، بأشر على query، على table. هذا ال table اجى نتيجة query. خلينا نمثله بالشكل التالي. انه انت عندك table، خلينا نعتبر، بدناش نعتبر ال small squares as table row، بس نعتبر هدول الكبار نعتبرهم as rows. عندك هذا ال table رجع نتيجة، sorry عملنا query رجعت نتيجة، وهاي النتيجة بدك تدخل على كل اي، على كل row، على كل cell بهذا ال table. فبيجي عندنا ال cursor، واللي هو ال cursor مؤشر، بأشر على row. وانت بتعمل له move، بتحركه up and down between rows. فهون ال index تاعه zero. واللي هو ال index تاع ال row. كيف بدك توصل لهون؟ لهذا لهاي ال cell مثلا، cell اللي قيمتها 6، توصل لها من خلال row and column، واللي هي بحالتنا 0 0 1 2 3، 0 and 3، او sorry ال index تاعها 0 و 3، ال row 0 وال column 3. هلا انا ال select statement ترجع لي هدول ال rows وال columns. الطريق الوحيد اللي هنا بدنا نتعامل مع هاي ال data، الطريق الوحيد لها اللي هو ال cursor. فعندنا ال cursor هون بمثالنا اللي هو المثال ال email وال username، من خلال database SQLite database object بدنا نعمل query. هاي ال query ملاحظين لما نأشر عليها ترجع data type من نوع cursor. نشوف هل بدنا distinct، القيم مختلفة، ايش اسم ال table، ايش اسم ال rows، sorry ال columns بدنا نختارهم، و اللي بعديها sorry هون ال columns بدنا نختارهم، بعديها اذا بيكون في عندنا where statement دخلنا هون ال row sorry ال value تاعت ال where في نفس الجملة، جملة ال where. ما تبقى في مجموعة من الحقول عملنا لهم null sorry، واللي هم ال order وال limit، having، group by، selection args، كل هدول عملنا لهم null. هلا بنفحص بما انه احنا عملنا query، نفحص انه هاي ال query رجعت data ولا لا. اذا ما رجعت data بدها ترجع null، sorry اذا هاي ال query رجعت null بدنا نعمل check انه علشان ما ننادي هذا ال cursor وهو ال cursor تكون القيمة تاعته null، راح يعطينا انه هذا ال cursor undefined null pointer exception. فعلشان هيك نعمل check انه اذا كان في data بنحرك ال cursor لل top position، واللي هو بحالتنا هون لل index 0 0 sorry لل row 0، بس هو already بيكون ماخذ ال column 0. هلا هون رجعنا cursor. في عندنا مجموعة من ال methods الموجودات ضمن ال cursor dot، تقدر تعمل له close، copy، deactivate، get blob، get column count، قديش عدد ال column الموجودات، column index، column index or throw إذا كان في عنا error، إذا كان هذا ال index مش موجود. فبنستخدم هذا الإشي إنه إحنا نتوقع إشي موجود بس هو احتمال يكون مش موجود، فبنستخدم ال throw. get column name، names، count، double، extras، float، integer، long، position، مش عارف شو. كل هاي الحقول نقدر نستخدمها بحيث انه نكرسها لخدمتنا في ال cursor. فعندنا هون اهم شغلات انه move to first، move to last، to next، to position، و to previous. هلا move بدك تعطيه offset، عدد ال rows اللي يعمل عليهن move. ل move to first انه يروح لاول row، to last لاخر row، to next لل row التالي، to position لموقع معين من rows، to previous إذا أنت بمكان بدك يطلعه لمكان آخر. لحد هاي اللحظة في حدا عنده سؤال على ال cursor؟ كل فاهم فكرة ال cursor؟ زيد بشوفك عم تكتب، في عندك سؤال؟ زيد أو زياد، sorry. okay، هلا احنا رجع بهيك بدنا بس لل cursor، بدنا نستخدم هذا ال cursor بحيث انه نعرض ال data اللي بداخله على ال list. نروح نشوف ايش عاملين. عندنا هون get، sorry، insert، عندنا ال method الثاني واللي هو اسمه view contacts. contacts view activity بداخلها database adapter، ما عارفين database adapter، cursor dot get all contacts. هلا هون رجعنا هذا ال cursor، contact cursor، بس كيف بدنا نستخدم؟ عندنا class اسمها cursor adapter. لما متذكرين المحاضرة اللي عدت حكينا عن ال list كيف نتعامل معها ونضيف لها، كيف نتعامل مع ال model، sorry، model view control. عندنا adapter وعندنا data وعندنا view، بدنا نعرض هاي ال data على ال view من خلال ال adapter. هلا هون نفس الحاجة، عندنا data واللي هي جاية من database، عندنا adapter واللي هو اللي حاليا cursor، وعندنا ال view واللي هي list view. نروح نشوف ال cursor adapter هاي ال class ايش بتعمل. ال cursor adapter extends simple cursor adapter. بال Android يا جماعة في class اسمها simple cursor adapter. هاي ال class بس علشان انه تتعامل مع ال cursor في ال database، database cursor. بتاخد context وال layout اللي بدنا نعرض عليه ده وال cursor نفسه، ومن وين ال field اللي بدنا نضيف عليه، sorry، اللي بدنا ناخد منه ال data واللي هو ال column name، لا واللي هو اسم ال view اللي بدنا نضيف عليها هاي ال data. عارفين هون cursor، عارفين string اللي from و integers to. زي ما انتم شايفين هون احنا عارفين ال objects تاعونا، عاملين assignment، sorry، assigning مثل ما هي موجود في ال base array، base adapter وال array adapter. في عندنا method اسمه get view. هلا هذا ال method بده يرجع لنا ال row. حكينا المحاضرات اللي عدت عن layout inflator، كيف بنستخدمه. بنعمل get system service context dot layout inflator service، ترجع لنا نوع layout inflator. نعمل inflation ل ال views اللي بداخل هذا ال layout. أنا بداخل هذا ال layout one text view c dot move to position. هلا عندنا هون حسب ال view واللي هو بما ان احنا بداخل ال index، sorry، بداخل list، فعندنا كل row له index معين، فهذا هو ال row argument 0. هلا بدنا علشان نوصل لهذا ال argument 0 نفسه، ال data تاعته تيجي من ال cursor، فبدنا نمشي ال cursor لل position تاع هاي ال row. بعد ما وصلنا ال cursor لهاي ال position، لهذا ال position، نقدر نقرأ منه ال data. ف dot set text get string، ما انه احنا عارفين انه هذا، sorry، ال column ال index تاعه 1 بده يرجع لنا string، فبنعمل get string. هلا اذا كان هذا ال column بده يرجع boolean واحنا عملنا get string، فراح يعطينا error. نعرف ايش نستخدم، او بنستخدم ال throw. Get view، رجعنا super get view، اعطيناه ال argument 0، argument 1، argument 2، او بنستخدم اللي هي هاي ال view تاعتنا return current view. هاي السؤال يا جماعة واضح؟ Simple cursor adapter. جماعة الصاحي والنايم، مصحصح معنا ولا مش مصحصح؟ الكل يرد علي. ال get view هو زي ما انتم شايف هون في عنا at override، احنا بس بنعمل له override، ما بننشئه، هو موجود بال class اللي اسمها simple cursor adapter. بس انا بداخله بعمل inflation، او انه بجيب ال data من ال cursor بركبها على ال view اللي بدي تنعرض على هاي ال data. أي أسئلة تانية؟ Okay. هلا عندنا هون عملنا ال cursor adapter، عملنا object منه، بعثنا له ال layout اللي احنا بدنا اياهم، contact items. خلينا نروح نشوف ايش مكون ال contact items layout. Contact items، sorry، مش items. مثل ما انتم ملاحظين عندنا هون image، عندنا هون text. هذه نفس ال image تظهر هناك، ولكن ال text تتغير بناء على ال data اللي جتها من ال database. عندنا هون بعثنا له لهذا ال adapter اسم ال column name database اللي هو ال key name. وعندنا هون اسم ال text view اللي احنا بدنا نعرض عليها ال data، واللي هي كانت هون، sorry، هاي الاسم تاعها TV name. Contact list view، sorry، contact view set adapter simple cursor adapter dot set on item click. هلا لما بده يضغط click عليها بده يفتح bundle، بده ياخذ هاي ال data. لما متذكرين لما عملنا method اللي اسمه sorry، لما عملنا بتاعت ال on activity result، سألتوني ليش بدنا نستخدم هذا ال method وليش start activity for result. فأنا هون مستخدم ال on activity result، ال start activity for result. علشان لما أنا أضغط على أي وحدة فيهم أخذ ال data بتاعتها وأعرضها هون. ملاحظين هون أنا عملت bundle ضفت فيها ال data، عملت intent ضفت لها ال bundle، عملت ال result okay، وسكرت هاي ال activity. هلا بال main activity احنا بنعمل check. اذا كانت insert، اذا update تعرض هاي ال data واللي هي بتاخدها من ال bundle. اذا كانت insert بتكون insert جديدة. هلا عندنا on activity result. ملاحظين هون غيرنا text تاعت ال button، هون صار عندنا update، طلنا ال bundle من ال intent، اخذنا هاي القيم واللي هي ال user ID وال name وال email اللي كانت موجودة مسبقا. عملنا انه احنا بمرحلة ال update. علشان نحذف row نستخدم ال delete contact واللي هو عملناه هناك، delete هاي اللي احنا حكينا عنها من قبل. هيك بنكون غطينا ال database cursor، كيف نرجع data من ال database، داخل data على ال database، نعمل ال query ونعمل update، نعمل delete، ونعرض ال data من ال database على list view. إذا حدا فيكم عنده سؤال عن كل هاي المواضيع تاع ال database بهاي المحاضرة أو المحاضرة اللي عدت، حاليا عم نفتح لكم مجال للنقاش. إذا ما في عندكم أسئلة هلأ بتتدربوا عليها علشان تسألوني بالمحاضرة القادمة. هلأ راح نكمل على المثال اللي احنا عرضناه، إنه كيف بدنا نعرض ال data اللي كانت موجودة على ال view الجديدة، sorry، على ال activity الجديد. حدا عنده سؤال قبل ما ننتقل للتطبيق العملي؟ أي سؤال يا جماعة؟ ماشي مستر، ما عندنا مشكلة. خلينا ننتقل على التطبيق العملي. هلا هاي يفترض انكم تكونوا نقلتوها وكل شيء تمام، صح؟ هلا أنا ما بدي إياكم تستخدموا ال list view علشان تعرضوا ال data. ما حكينا كيف ننشئ table programmatically، ما حكينا. حرام عليك استاذ زياد. ال list view يا جماعة كتير مهمة في ال mobile applications. list view إذا بتلاحظوا أكثر ال applications أو sorry أكثر استخدام أو أكثر ال views اللي بتستخدمها ال application اللي هي ال list view، تعرض بداخلها data unlimited، بتعرضها بطريقة سلسة وجميلة جدا. أسهل interactivity مع ال user، بسموها user friendly. okay خلص خلينا نستخدم ال list view. بس نستخدم ال list view بالطريقة التالية. هلا ال form الثاني شو بدها تكون؟ لما أنا بضغط على view list بيظهر عندي هذا ال form. sorry ليش ما بطل يعمل copy؟ ما في share نجلة؟ زيد ما في share؟ sorry زياد ما في share. طب نجلة عندي ال share شغال يا جماعة، اعملوا refresh اشوف. هلا مش لازم انا اعمل share، مش شرط share. هلا انتوا بس افتحوا على هاي ال whiteboard number 5. هلا سكرت ال share انا، بس انتوا خليكم متابعين بال whiteboard number 5. شايفينها؟ okay. حلو هيك وضحت الفكرة؟ ال data اللي دخلناها بدها تنعرض هون ب list view، بس قبل ال list view بدنا نعمل هاي القيم. هم بيستخدموا linear layout، بيستخدموا فيه sorry ال horizontal linear layout، بيستخدموا فيه ال weight بحيث انكم تقسموا ال weight بين هدول ال text views. تحتيه هذا ال linear layout بتستخدموا list view تعبوا فيها هاي ال data من view تاني. او استخدموا table layout، اول في هاي القيم وال row الثاني في list view. بال list view. واضحة؟ كل معي؟ اليوم عن styling widgets. بس للأسف ما تمكنا. طيب يا جماعة، أنا معنا 6 دقائق، خلال 5 دقائق لازم نكون مجهزين هاي الأشياء. هاي يا جماعة ال class ال adapter. راح اسكر المايك هلا يا جماعة، معكم 4 دقائق تعملوا ما تبقى. من خلال الشات بنجاوب إن شاء الله. سامعين يا جماعة؟ زياد وين وصلت؟ خلصت؟ كريم؟ أها أول أهلا وسهلا. نجاة، نرمين، نرمين وشروق ونجاة ونجلة معي من البداية. إيش عملتوا؟ يعني فاتك كثير يا نرمين. طيب يا جماعة، إن نجاة ما ردت علي. طيب مش مشكلة، إن شاء الله بتشوفيها على اليوتيوب وبتتابع معنا المحاضرة القادمة. نجلاء وينك؟ بين الله. طيب يا جماعة، إلى المحاضرة القادمة إن شاء الله. بهاي الفترة بتبعتوا لي حل هذا المثال على الإيميل اللي بتعرفوه أو اللي ما بعضكم ما بيعرفوا. ما بعرف، ثواني بس علشان أجيب لكم إياه. هذا هو الإيميل، تبعتوا لي هذا ال homework على هذا الإيميل. معكم لبداية المحاضرة القادمة إن شاء الله. إلى ذلك الحين يا رضا الله ورضا الوالدين. المحاضرة القادمة يا جماعة إن شاء الله راح تكون عن styling widgets، راح نحكي عن ال dialogs. نعمل الله أن نعمل من الله أن يكون هذا علما نافعا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تصبحون على خير.